الخوت اللي بغاو يفعلوا برنامج ديال تيك توك بيتا من التليفون ديالهم في المغرب، حيت باقي ما مدعمش من المغرب. بغيتي تفعلوا من التليفون ديالك بلا ما تشريه ب 100 ولا 200 ولا 300 درهم كما كاينين بزاف ديال الصفحات كيبيعوه. اجي نوريك كيفاش. كما كتشوفوا الاخوان، انا في المغرب هو تيك توك بيتا، حسابي يلاه صوبتو باقي جديد. غنجيو الاخوان هنا نكليكو على ثلاثة الشرطات، من هنا غنجيو ل creator tools باش نشوفوا واش مفعله فيه فعلا البيتا ولا لا. هنا الاخوان كما كتشوفوا programme ديال البيتا هو مفعل فيها. الاخوان غنكليكيو عليه باش تشوفوا راه كلشي قدامكم، وغنوريكم حتى اللي بغاو يفعلوه. راه غنوريك في هذا الفيديو كيفاش غتفعلوا، فيديو قصير غنوريك كيفاش غتفعل فيه وكلشي. ها هو الاخوان، دابا غتشوفوا الشروط وكلشي. هنا الاخوان كيقول لك تيك توك creative beta. ها هو الاخوان، كتحتاج غير تحقق الشروط وتبدا تربح. كيفاش غادي تفعل هذا الشيء انت كامل؟ ماشي مشكل. غتجي لجوجل غتكتب صناع الربح على هذا الشكل، صناع الربح، كيطلع لك اول موقع اللي هو هذا صناع الربح. تاكد منه مزيان باش تمشي للبلاصه فين غتفعل البيتا. كنجي الاخوان هنايا كتكليكي عليه، كتكليكي على اول موقع على هذا الشكل. عقلوا معايا الموقع مزيان، هو غتلقاو اللوغو ديالو هنايا اللي هو صناع الربح مزيان. هنا الاخوان ملي كتكليكيو هنا كتجي كتكليكي على هاد ثلاثة الشرطات على هذا الشكل، كتجي الربح من التطبيقات، كتكليكي عليه، كتكليكي على الربح من التطبيقات. الطريقة راه ساهله، ما كتحتاج منك حتى شي خبره ولا والو. هنا كيقول لك شوف تفعيل تيك توك بيتا في المغرب ومن الهاتف، الشرح ديال 2024. كتكليكي عليه من الهاتف الاخوان باش ما يجيش شي واحد يقول لك شي حاجه، لا من التليفون. كتجي هنا الاخوان كتلقى الشرح ديال كيفاش غتفعلها، هو غير من التليفون ديالك، التطبيقات وكلشي اللي كتحتاج كتيليشارجي هنايا. وبالتوفيق للجميع ان شاء الله.